احنا نعانوا هنا سكان العبادلة، نعانوا في السوق، نعانوا معاناة كبيرة. عندنا السوق ضيق هنايا، عندنا اللواط يجوا يفوتوا هنايا، ما كانش، ضيق الحالة. نطلبوا من الوالي ولاية بشار يتدخل في هذا الامر، يتدخل في السوق، يدينا شغل محلات كبار. احنا باغيين شغل سوق كبير، الناس تجي تشري عندنا هنا. رانا معبر الطريق رقم 6، الناس تجي من تندوف، من ادرار، يجوا كاع يشروا هنايا. كيجوا فايتين، كيجي يشري هنايا يدخل ما لقاش وين يقاري l'auto تاعه، حاجة باينة، ما يشريش، يفوت direct. قبل داري حنا نشكو، داري حنايا نجرو هنايا وما داروا لنا حتى حاجة. قلنا له دخلونا للسوق لداخل باش ما يقعدش هاد ال circulation، صح ما كانش. عيينا ما نشكو، عيينا ما نكتبو، ما كان والو، لا حياة لمن تنادي. عيينا ما نهضروا، لا غالب، والسلام. انا في خاطر ال ravitaillement، ولد عمي، الشعب راه مضرور في حيط، راه داخل في حيط. ال ravitaillement راه عندنا في عبادلة chalumeau. باغيين حنا يا خويا المراقبة. السوق هنا الناس راه مهمشه، راك معايا؟ واحد ما خدامش، واحد يخلص لك 10 ويجي يقول لك بلاصتي. السوق هنا باغيين الدولة صح تنظمه، فهمتني خويا؟ انا باغي الدولة تنظم السوق، راك معايا؟ خلينا باغي الدولة تنظم السوق، فهمتني؟ كي راه صاري راه درك اللي ما خدامش ما لاقيش وين يخدم، وكاين اللي يخلص لك 10 ملايين وقابض بلاصة ويقول لك دي بلاصتي. حنا الناس هنا تسمى مازال غادي تكاتل على هذه ما القضية. عنديش براكه انا من فهمتني؟ الثمانينات أيوة. بريزيستي، والله ما نسعى براكه، واللي ماهوش خدام اصاحبي يشد لك بلاصة. باغي الدولة تهدر، باغي عندك اصاحبي les contrôles ما راهش خدموا خدمتها، نص عباد لا تخدم بلا résistance، وانا من الثمانينات بريزيستي نخرج غير القوانين هكاك. هاد السوق اخويا واش نقول لك انا، هاد السوق بالنسبة ليا ماهوش سوق كما بلديه العبادلة اكبر بلديه في ولاية بشار، ما عندناش سوق مغطاة، ما عندناش l'agence ما كانش في هاد البلدية، والله غير عيب وعار. نطلبوا الوالي ولاية بشار يتدخل في هاد القضية في اسرع وقت، يتدخل. ولا السوق مغطاة ما كانش، تشوف فوضى كبيرة هي عندنا هنا، والله غير فوضى كبيرة، عيب. بلديه العبادلة فيها كيما والله غير عيب. حتى السلعة تخسر في السوق. احنا نطلبوا من رئيس البلدية والسيد الوالي يهزوا قرار. راك تشوف l'encombrement هنايا، الجمعيات، الدلاحه هو في الطريق، كاع الغاشي، راك تشوف المواطير، كل شيء فوضى كبيرة. ونطلبوا نطلبوا نطلبوا السوق مغطى. صورنا السلعة وين راح نديروها. حنا راح نقولوا للمسؤولين باللي انتم راكم مسؤولين على هذا الشيء. ها الكرفي ما عندناش وين نرموه. البلدية مشيت انا لل maire تاع البلدية قلت له دير لنا la poubelle هنا، ما حبش يدير la poubelle، قال لي ما عندكوش هنايا les résistances راكم تخدموا، ما عندنا لا بلايص تاع la poubelle لا والو. حنا نقولوا للبلديه تعطينا بلاصة وين نديروا la poubelle ودير لنا السوق. هي يكونوا هذو البراريك زينين نقيين، يعطوه البلايص وين يبنوا فيهم، ويديروا ال climatiseur نتاعهم، ويديروا les comptoirs، ويدخلوا لذا، والشاري يجي كيما هكا يشري شحال بطاطا ولا شحال بصله ولا شحال زرودي ولا بطيخ، باين في ظل زين نقي ما يضرش الناس. و normalement الحليب هذا يبغي محل فيه الظل. احنا رحنا من زمان رحنا نعانوا من هذه القضية، وخصنا سوق نتاع مغطاة، يكون موفر فيه كاع الشروط، فيه الماء، فيه الضوء، فيه كل شيء. بصح حنا دوك هاد المجالس كاع اللي فاتت كان عندنا بكري سوق تاع مغطاة راه لتحت، وعاودوا سيبريماوه طلعوه هنايا. هذا ماهوش سوق، هذا راه راك تشوف عامر كرفي وعامر وسخ. رحنا نطلبوا من السلطات الولائيه والبلديه باش دير لنا سوق مغطاة، راه الارض الحق راه واسعة، كاين البلايص اللي باغي الا بغاو يديروا لنا فيها سوق مغطاة بالنسبة للخضره، بالنسبة للحم، بالنسبة حنا هذو اللي رحنا نبيعوا الحليب رحنا نبيعوها لبرا، رحنا دايرين ظلايل كيما هكا ونبيعوه. والحق نطلبوا من رؤساء البلديات والمجلس الولائي يشوف هذه القضية. ها باش رحنا نغطوا السلعة، السلعة كي رحنا نديرو نغطوها ولد عمي، لا اله الا الله محمد رسول الله، رحنا تغلبنا. والمسؤولين وفروا لنا اقرب هذا الصيف خاصو يكون عندنا السوق، راه الا ما كانش رحنا نحبسوا. لا اله الا الله محمد رسول الله.